اليوم الأول من سيدنا رمضان. الله يدخلوا علينا وعليكم بالصحة والسلامة إن شاء الله وطول العمر. تكونوا فرحانين بوليداتكم بوالديكم، بتحقيق أحلامكم، بتحقيق إنجازاتكم. اي فوالا دونك والصحة والسلامة بيان سور. الصحيحة هي راس المال. الا كانت عندك الصحيحة ديالك تقدر تخدم، تقدر تربي وليداتك، تقدر دير اللي بغيتي، وتقدر كما قالوا تحقق بها احلامك وانجازاتك اي انسي دو سويت. والله يشافي جميع مرضى المسلمين، والله يرحم جميع الاموات ديالنا كافه. كنتمنى لكم رمضان مبارك ومسعود، يدخلوا ربي على الامه الاسلاميه كامله بالصحه والسلامه ان شاء الله. اليوم غادي يكون فيديو قصير، فيديو قصير ولكن فيه نصائح كبيره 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 كبيره. غادي تقولوا لي كيفاش فيديو قصير ونصائح كبيره؟ غادي نقول لكم المضمون ديال النصائح اللي كبير بزاف بزاف. جو بونس نجلس باش نهضروا ونتحدثوا على خاطرنا وحتى الافكار ما تمشيش، تبقى في رويس مقاده بشويه بشويه. يلا نجلسوا بيتا. البنات، نصيحتي لكم هي انكم vous devez profiter من سيدنا رمضان لو ماكسيموم بوسيبل. داكوغ؟ ما عرفتش واش لا فوا ديالي كتسمع ولا لا. يلا خصني ناخذ ان ميكرو كوم سا الا كنت ا ديستانس تسمعوني. ان توكا vous devez البنات بروفيتي من سيدنا رمضان. ما تضيعوش لا جورني ديالكم في النعاس، حاولوا انكم تفيقوا بكري شويه. نصلي صلاتي، نقرا ما تيسر الله من القران. رمضان ماشي النعاس، رمضان ديال الصلاه والعباده. نقضي ما تيسر الله من الاشغال ديالي في البيت، كذلك خارج البيت. بالنسبه للسيدات اللي خدامين غادي نبارطاجي معكم في فيديوهات جايه. بحكم انني مع الخدمه ديالي ومع بنياتي غادي نبارطاجي العيالات اللي خدامين، غنبارطاجي معكم دي زاستيوس اللي غادي يسهلوا عليكم لا جورني ديالكم في سيدنا رمضان، باش انكم تقدروا توفقوا بين العمل ديالكم وبين الاشغال المنزليه وليداتكم. غادي نبارطاجي معكم حويجات اللي تقدروا توجدوهم على اتساع وتحافظوا عليهم في المجمد، باش ملي تحتاجوهم تلقاوهم ديجا بريباري. فوالا دونك البنات، ما تضيعوش لا جورني ديالكم من النعاس. بروفيتي سيل فو بلي من لا جورني ديالكم. الصيام او رمضان ماشي ديال الناس. الصيام كيبغي انك تحرك، كيبغي انك تعمل مجهود. ربي سبحانه وتعالى ما بغاكش انك تصوم وتبقى ناعس مرتاح، نو، خاصك تصوم وتقوم بالاشغال ديالك اللي موافقه ديرهم كوتيديانمون. داكوغ؟ هو امتحان باش ربي كيمتحن فيه القدره كما قالوا ديال الصبر ديالنا. دونك الانسان ما يبقاش غير متكي غير مجبد كما قالوا، غير كيتفرج غير هادي. نقوم نتحرك شويه، نفيق بكري، نقوم بالاشغال ديالي داخل البيت او خارج البيت. نقرا ما تيسر الله من القران، العباده والاستغفار وهكذا. اليوم من بعد هاد النصيحه هذه اللي كنصح بها البنات، لانني عارفه وحتى انا ما غاديش نقول ما كنتش كنديرها. بيان سور افون كنت كنديرها باش كنت في دارنا، لان كنت ماما الله يخليها لي كلشي كتوجدو كلشي دونك فشيوشه. فشيوشه دونك كلشي كتوجدو مسكينه هي كلشي كتهداكي. دونك انا لا جورني ديالي سيدنا رمضان في الاعوام الاخيره كان كيجي في الصيف، دونك كنكونوا شدينا لي فاكونس ديالنا. دونك لا جورني ديالي فاش كانت كدوز كنت كنقي لا جورني ديالي ناعسه، يعني كنفيق حتى لي زونفيرون ديال 3 2. فوايي كنصلي صلاتك العاديه،
مي دي فوا كتجمع عليك المغرب مع هادي مع هادي مع هادي. دونك البنات الله يسمح لنا من حق الوالدين، منين كديري دويرتك وكتدخلي في المشاغل وفي الوليدات وفي شحال من حاجه، في مسؤوليه. دونك مسؤوليه كتكون عندك خارج البيت في العمل ديالك وداخل البيت مع الابناء والزوج ديالك. دونك الحمل كيتقال عليك وكيخصك تعدلي بين العمل ديالك في الزنقه وبين الدار الابناء ديالك والزوج ديالك. دونك وكذلك الكفه الكبيره اللي غادي تعاونك على العمل ديالك خارج البيت والعمل ديالك داخل البيت، اللي هي الصلاه والعباده، اللي هي الكفه الكبيره. الصلاه والعباده والتقرب الى الله هو اللي كيخليك انك ربي، هو اللي كيخليك ان ربي يسهل عليك ويسر عليك كاع الامور ديالك وكاع الاشغال ديالك، قد ما كانت كبيره، قد ما كانت صعيبه، قد ما كان الحمل ديالها كبير، قد ما كنقول بسم الله وكنتوكل على الله. دي فوا كنفيق انا الصباح كنقول الخدمه برا وغادي نجي وغادي نبداها من الدار من هادي ميم سي تكون عندك لا دام اللي كتعاونك في الدار، الله يعطيهم صحيحتهم حتى هما والله يسمح لينا منهم. ضروري ما انك شي حويجات كتبغي ديرهم بيدك، شي حويجات بناتك كتبغي تعطيهم الوقت ديالهم، يعني يحسوا بك انتي، تعطيهم الحنان ديالك انتي. الوغ دونك كلشي كيسهل مع الصلاه ومع العباده ان شاء الله باذن الله. دونك البنات نورمالمون هادشي هذا كيخصو يكون بلا ما يكون ماشي حتى لرمضان، ولكن فرصه ان الانسان رمضان كيكون موتيفون. هو سيدنا رمضان كتكون فيه لا موتيفاسيون، سورتو في الدار كتكون منافسه، ماشي مهم نعطيوها نقولوا لها المنافسه، هي ماشي منافسه ولكن نقولوا المنافسه باش نديروا النفس. داكوغ بحال مثلا المراه مع الزوج ديالها في الدار تشوف راجلها كيصلي حتى هي تمشي تصلي، كيقرا الزوج ديالها القران حتى هي تهز القران، ملي تلقاو كيتقرا ما تيسر الله من القران. بالنسبه للابناء كذلك اللي يكونوا كبيرين وكيعرفوا يشوفوا الاب ديالهم الام ديالهم كيصليو هازين كتاب الله، دونك الابناء حتى هما كيحلوا عويناتهم على داك الشيء اللي شافوا عليه والديهم. فوالا دونك حتى الابناء ملي كيكونوا صغار واخا يكونوا مازال ما كيعرفوش يقراو، نخليوهم يحلوا عويناتهم على الحويجات المزيانه. فوالا البنات، دونك كنتمنى البنات ديروا بالنصيحه ديالي، هي نصيحه اللي ما غتسمعوهاش مني، غتسمعوها من الاباء ديالكم، غادي تسمعوها من خوتكم، غتسمعوها من الازواج ديالكم، غتسمعوها من اقرب الناس ليكم اللي كيبغيوكم بزاف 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 بزاف، كيبغيو لكم الخير بزاف بزاف بزاف. الوغ الله يبعد عليكم البشر الخايب، الله يخلينا مع الناس المزيانين، ويخلينا ديما مزيانين، ويخلي قلوبنا مزيانين، ويخلينا ربي كنبغيو الخير للجميع، ويبغينا ربي نفرحوا للجميع. راه كيقولك كما قالوا الا فرحتي للغير كيعطيك ربي حتى انت الفرحه ديالك، كما قالوا كل واحد ابو لا نوبه. فرح شي واحد راه فرحتي له من قلبك، راه الفرحه ديالك جايه في الطريق حتى انت ان شاء الله. ما تحسبش ليها، راه كل حاجه كما قالوا ربي مقسمها من عنده. كاينين شي حويجات اللي كنقولوا في حياتنا راهم امبوسيبل نحققوهم، امبوسيبل نديروهم، مي باذن الله تعالى وبالعباده ديالنا وبالتقرب لسيدي ربي كنبداو ما نقولوش لا ما يمكنش، ما نقدرش، ما نستطيعش انني نوصل لهذا الشيء، ما نقدرش ندير هذا الشيء من هادي ولا هادي ولا هادي ولا هادي. مي عن يعني من التجربه ديالي ما نكذبش عليكم، انا كنهضر ما كنهضرش عن فراغ، مي كنهضر من التجربه ديالي. دونك من التجربه ديالي ومن التجربه ديال اقرب الناس ليا. دونك البنات ما نقولوش كاينه شي حاجه مستحيله،
ما نقولوش كاينه شي حاجه اللي ما نقدرش نديرها، كيقولك سبب، كيقولك ربي سبب عبدي وانا نعينك. دونك دير مجهودك، دير ايمانك في الله قوي، راه ربي قادر. هو هاد الدنيا هذه كامله ما هي الا امتحان، ربي كيمتحن فينا طاقه او لا القمه او لا مشات ليا العباره لو نيفو ديال الصبر ديالنا. الوغ راه اللي غيربح من هاد الدنيا هو اللي عنده القيمه او لو نيفو ديال الصبر ديالو كبير، فان بعد الصبر لشيء جميل. دونك البنات كاينين شي حويجات اللي كنقولوا في حياتنا ما يمكنش نديروهم، انا ما يمكنش، انا ما نقدرش، لا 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 سي با مون نيفو، ما نقدرش نوصل لهاد الحويجه، ما نقدرش ندير هاد الحويجه، الحاله الماديه ديالي ما كتسمحليش انني نوصل ندير هادي ولا نفعل هادي ولا نترك هادي. تقدروا البنات، تقدروا وتقدروا وتقدروا وتقدروا، اي جو فو راسور، بشرط واحد هو انكم تقربوا من الله سبحانه وتعالى، تبعدوا من الانسان او لا الا قدرتوا شي ما تنصحوا الانسان الخايب اللي في لونطوراج ديالكم، الا قدرتوا شي ما تنصحوه بنصيحه مزيانه انه يتقرب من الله ويبعد ويحيد عليه الصفات الخايبه. نجحتوا في هذه المهمه كان عندكم اجر، ما نجحتوش في هذه المهمه من الاحسن انكم تبعدوا على ذاك الانسان او كونسونطريفو على حياتكم، تقربوا من الله، دعيوا الله بالصباح والعشيه، ندعي ربي ولكن او ميم طون ندير المجهود ديالي باش انني نوصل لداك الحاجه اللي بغيت. راه حتى شي حاجه ما مستحيله، مي غتوصل ان شاء الله لكلشي اللي بغيتي، مي بالصبر. صبروا البنات وتقربوا من الله وكثروا من الصلاه ومن العباده ديالكم، وسيروا في طريق وحده اللي هي طريق الله، وسيروا في طريق نيشان، ما تمشيوش لا هكا ولا هكا ولا هكا ولا هكا ولا هكا. راه كاينه طريق وحده الا بغيتي توصل لواحد الحاجه، وراه عوين واحد اللي يقدر يعاونك اللي هو الله سبحانه وتعالى. من بعد وكذلك كيتبعوا رضا الوالدين ورضا الزوج ديالك ورضا الابناء ديالك ورضا الناس اللي قرابين ليك بزاف بزاف وكيبغيوك بزاف بزاف. فوالا البنات، دونك ما تضيعوش لا جورني ديالكم في النعاسه البنات، داكوغ. وبهذه المناسبه هذه غادي نبارطاجي معكم ان غران كادو اللي جاني من الزوج ديالي، اللي هو نورمالمون كان ان اوتر كادو اللي كان اللي صراحه الله اللي كنت فرحانه به، مي مالوغوزمون نظرا للجائحه ديال كوفيد ما قدرناش اننا ما هاد لا سوربريز هادي ما تحققتش لينا هاد العام. مي ان شاء الله كنتمنى ربي يرفع علينا هاد الجائحه وهاد الوباء، وان شاء الله بوركوا با لا سوربريز نخليوها العام المقبل ان شاء الله، الا حيانا سيدي ربي وطول لنا سيدي ربي في العمر نزوروا ان شاء الله المقام. الوغ نحلو الكادو انصومبل. انا من الفوق بان ليا شفتو داكشي باش عرفت لو كونتوني شنو فيه، مي اكزاكتومون دي ديتاي ما عرفتش لانني عاد غادي نحلو معكم دابا. دونك فوالا من هذا المنبر الوغ من هنا كنقول للزوج ديالي كنقول له شكرا بزاف، واللي خدك عليا واللي خدك علينا انا والبنوتات ديالي لاله ايناس ولاله نسرين. كنقول لك اللي خدك علينا والله يخليك تاج فوق راسنا. فريمون تهلاو في الازواج ديالكم والازواج يتهلاو في الزوجات ديالهم. ديروا جو زويون لوليداتكم، خلقوا جو زوين، واخا ما يكونوش الوليدات خلقوا جو زوين ورائع بيناتكم لهاد. الوغ فوالا دونك نحلو الهديه انصامبل. دونك غادي نجيبو اون طابل، جو سي با واش باينه، وي باينه سي اي فوالا. الوغ هي سي ان كادو اللي كان اون لين، اللي سي ان كوفري
D'ailleurs, c'est un coffret اللي كومونداه مون ماري en ligne. صراحة ما كانش براسي حتى جابولي. Et voilà, donc غادي نحلوه ensemble. D'ailleurs, la commande دارت من عند Quickly. Oui, exactement, Quickly. بسم الله. خمسة خاطري ولكن فوقا نعاودو نقولوها بسم الله. كنقولوها في الاول في الاخير في الوسط. اي فوالا. انا جيت فرحانه والله الا جيت فرحانه ما كذبش عليكم. دونك نحيدو هذا. الوغ غادي نقرب لي رينغ لايت شويه. دونك الوغ لو كادو كان هو هذا. الوغ لو كوفري هو هذا. دونك لو كوفري كيجي على هذا الشكل. فريمون سي ان كوفري اللي رائع، عجبني بزاف بزاف بزاف. الوغ غادي نحلوها انصامبل. بسم الله. نبداو بالقرآن. بسم الله. الوغ هذا القرآن الكريم كما كتشوفوا رائع رائع رائع. بسم الله. فريمون نيزيتي با انكم ديروا للناس اللي كتبغيو ازواج ديالكم الزوجات ديالكم دي كادو موتيفون بحال هكا. والله زعما ما نكذبش عليكم انا فرحانه بزاف. كاين هنا تسابيح. انا كنحل كلشي كاع لي ديتاي. فوالا كما كتشوفوا. Regardez les détails. Et هذا ربيع قلوبنا. exactement. القرآن هو ربيع قلوبنا. alors هذه غادي نحلوها حتى هي ensemble. ناخذ المقص. رائع جدا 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 والله. رائع رائع رائع. regardez les détails. regardez les détails. c'est فيه لي زيستراس من هنا. ما عرفتش واش يبانوا لكم مي رائع رائع جدا رائع. هنا مكتوبه اللهم اجعل القرآن ولا سويت في الجهه الاخرى ربيع قلوبنا. توتالوغ ما قريتهاش كامله كنت مازال ما شفت لوطخ فاس. لي زيستراس فريمون لي ديتاي بزاف زوينين والله رائعين. دي ديتاي من هنا. بسم الله. فوالا كيجي القرآن عليها على هذا الشكل هذا. فوالا فوالا. il reste encore. oh بسم الله.
سي لا كاليتي دو تيسو رائعه. الصلايه ديالنا فوالا دونك نحيد اي كاينه الصلايه ديالنا فوالا لي تيسو ديالها هائل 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 رطب بزاف والله انا فريمون فرحانه وجد سعيده بهذا لو كادو. اي فوالا البنات كانت هذه هي كان هذا هو الفيديو ديالي. دونك نيزيتي با البنات انكم ديروا النصائح ديالي اللي هما نصائح كما قلت لكم ما غاديش تكونوا سمعتوهم غير من عندي، غتكونوا سمعتوهم من الاباء ديالكم، من الابناء ديالكم، من الاخوان ديالكم. بنتي صباح الخير. اي مامي صباح الخير بنتي. الوغ كنتمنى انكم ديروا بالنصائح ديالي وكنتمنى انكم ديروا بالنصيحه ديالي اولا بالنصائح ديالي. الصلاه ثم الصلاه ثم الصلاه ثم الصلاه. ما تقولوا حتى شي حاجه راه مستحيله، كل شيء قريب عند الله بالتقرب الى الله وبالتقرب لهذا القران الكريم. ما تخليوش وقتكم يمشيو غير في الدهاوي ديال الدنيا، راه هادشي اولى على الدهاوي ديال الدنيا. بيان سور العمل ديالنا الاشغال المنزليه ديالنا مي ما تنساوش حتى هو غير نص ساعه المكانه من وقتكم للتقرب من الله والعباده قراءه ديال ما تيسر الله من القران. الوغ عافاكم ديروا لبعضياتكم دي كادو بحال هكا. خليو لي كادو الاخرين ديال عطير دي جيست كوم سا. سيدنا رمضان كيبغي لا موتيفاسيون، الوغ موتيفيو بعضياتكم وفرحوا بعضياتكم بهذا الشيء هذا باش تاخذ انت اولا انت الاجر و اون ميم طون المستفيد من الكادو يدير لا موتيفاسيون ديالو ويدير النفس ديالو باش يتقرب شويه من الله. وكنشكركم بزاف وكنقول لكم رمضان مبارك سعيد مره اخرى، يدخل عليكم ربي بالصحيحه والسلامه ان شاء الله وطول العمر. اي ان غرو بيزو مني ليكم.